عليكم، ما يسمعينو مش سجلت كلشي مليح. المهم نهار كنت هي شويه نسكسو عشان شويه نسكسو سرخوضات صافي كلشي تسنتات غاسات نكوا هذا تنقلي نقاك التحرامين ايس خزان تنش الطريقه الا كنت مرا ما مشيت لجا مشى استكا المهم قاكي غمان دي ماميتا هكا كنت امان اذون تنسمغ نسمغ امان نسرق نافر ذي النافع غادي نسمو الماء بالنافع والقنافر خليها يطيب الماء صافي. ان غادي نبداو مع اللحم. نبدا تصلح سويسو هاكا كنتقي السياف ها بسم الله. خاص نحاول شويه نجبصر غير النص بسم الله. على حساب هذيك ويسومو هذه نسمو ويسومو هاكا كنت غير دروست سرفوط ايوا خاص نقا شويه العطريه خاك الناس نك شويه ينيلدو قايل صغير سميتها قايتيري ديال المغرب ديال الصباح كياكل في المغرب اخوتي. شفتو زيون هذا واحد الشوم مزيون غير قليل مثلا نجرتو مزيان قايتيري ديال المغرب شويه سكنجبير شويه تحبوشت تقطع قبيره حياتي بسم الله. شويه قرقوم شويه يورا تاع نجشت دروست نتكمون غير نص كوتشاره غير صافي. شويه تمجحت غير دروست زدت حارشت ثناين جوج كوتشارات صافي البنات. خاص نحك شويه نقشر مغسوله هي الليمون القشا نسي الصباح حسن زقني يسير ثمانينس صافي غير دروست غير نص كوتشاره غير زين الطنجاج صافي دابا ثين نكشوها تمامات. نجيب الكاس اثنين طنجين واحد اثنين صافي غير جوج كوتشارات يسطا غادي نسمع هادشي ستنجا نكا ديال القاع ديال بقينا ديال العطريه القعامو باش
شنعني ذا يسمو يرقع ذا يسمو يكسوم مويتاز دي الصباح صافي تلقى نتامو يكسوم يمكن تامو كنشنطاجين ولا شي سكسو وين تسكن نتامو خسر بصح كنت تلقى نتامو الاول نص من الاول هكا تعطل مزيان كيجي مزيون احسن صافي اثنج هنا انا تغسل قمنيه تغسل السياد كلشي السياد شما تخصن تكنتات حرامي تخصن دير وسطنا المهم شحال كنت مرا مش استكا هاكا كنت ها صافي حرامين عنا قصبات تخسر تزيزا وتنين مش على حسب مش على كنت الخضر خصك كنت طاس ولا بغيتو ديرو بزاف الخضره ولا تبغي غير قليل المهم على حسب الافراد اللي بغيتو خوتي يعني عندكم في الدار لما راكم الخضر تقدر ديسكسو تاع الصباح دروست على حساب الافراد كيما طاس خصك انت دروست المهم جاتني صافي كشا نكشوا زيتان باقي كنت كتجي بالخضره مزيونه شويه دلفت رقيقه سكين جبير الدماطيشه غادي نطحنوها غادي نحاي صافي خيزو والفول نحايث كاي باش نس جريتي قماش معليش اسمعوا باقي كنت هذه حرامين وسنتك الشواتيني وجه الحصول ديس ميمي الخضات زورانا يتجنمون فيها صافي ما عليك غاسي الصدام قراني جاد التنضاد وهذا يسامن فيه الماء فيه مزيون متنزعوش هاد العظم ولي فيه المادة مزيونة صافي خليوه الا لقيتو عندو العظم كبير نزعلوه حيدوه ولا ما لقيتو هكا خليه هكا احسن صافي حرامي بحال هذا كاين سمك شويتيت ها هكا ها صافي حرامي كبيبر نزعلو
حيدوها صافي. كي بغيتو نتوما اخوتي ديرو الخضره كتجي مزيونه، سكسو كيجي بيه بالخضره. اما تقطع دايس الخضر تلت الصباح صافي حرامين. ان شاء الله نتلاقاو في الاخر، غيكون مزيان ان شاء الله بحول الله يعجبكم. شويه د الكرافز خليه هكا صايم، شويه د الفول، كلشي هادشي مغسول صافي البنات، هادشي كلشي مغسول كنوريكم وصافي. خليه هكا كبير، ها اللي مقرنه بحال خيزو صافي. نجمع من هنا ونتلاقاو صافي. شويه نتخساش حتى زكاخ هامو هكا كنت صافي 3 طروف 3 واعه صافي. المهم الخضره هاقت صافي. غنسي هاد السكسو ان شاء الله. بسم الله باقا كنسكسو نسياد ضروري خصو يتغسل، هو فيه العجاج ها بدا خصو يتغسل. بغيتو ديرو بزاف ديرو بزاف، ما بغيتو قليل قليل. انا قسمته غير النص صافي. غير زين واعر هكا. هاد السياره خاصك البغامات انا غير سماضه ما باردين حركوها سيم صافي البنات. نزم عليه الليمون لا فيه العقاق صافي، ما فيه ولا زواق صافي سير صافي. درت مكسمات صافي. وغادي نجاديسو هادي صانق الزج هادي صانق قمادون تاع حرامينينو خانق ماميتا شحال ماميتا بسم الله. باقا كنت بسم الله فيه كلشي، ما ندير لا زيت لا حتى شي حاجه، راه فيه كلشي هنايا. وندق والو دايس كلشي دايس، تقلا الزاج لا حتى شي حاجه تندك صافي. غير نص الكاس د الماء، ها نص هيا زين على حسب نسياد صرعه طريه هاكا كنت صافي. صافي حرامينينو ها صافي. المهم هادي قيم خصها هادي يقرا مليح، يقرا مليح، خصها يتقلا مزيان البنات في هاد العطريه. عاد غادي نديرو المرقه الماء وعاد نديرو الخضره صافي البنات. ماما نخليها يتقلا مزيان غادي نرجع عندكم صافي. هادي حرامينينو خصها تنجا يقرا مزيان هكذا ماني ندير هادي يرقع مزيان هادي مليح هادي يقرا واش عاد غنقامان يسنق الخضره. المهم المرقه. يلا بسلامه. بسم الله. هاكا كنت 3 طنجين تنقراني نزلت تريسكو تعرس زيت بلديه. المهم تنقا قيسوا صافي. هاكا كنت غنفترمو
نهار راني غاسيت حرامي ناس نتيا هكا شويه نسكسو مول الدار بغا سكسو هي زينه في السكسو عجبها السكسو ايوا انا غاسا سكر سكسو انا غاسا تكريت كنت حرامي هاكا كنت نقيد ماذوب بسم الله بديت ساعات خاصني كتافات الكرافز صافي خاصني جنت كتانت نحجا شاتني ذا هاقد اضيف واش خاص وخان كمان اماني حمان في الخوها سن كمان حمان الكمان حماني ماميطا ذهقت تقرا بسم الله اساسا كمان شويه حمانه تاع بثيم مرخوضات و صافي غير جوج د الكيسان الكبار صافي يسطا ما نزيدوش اوكي الخضره فيه الماء صافي البنات غنجيبها وين الخضره دايسه من انتظر تاني من الخضره شويه تيباون مو سا الخضره تيلي دير ما كوش مروه تجي دير ما قمو انت تو ما تفرحش غير عندك حاجه يقصحني ويتننني غانك صافي حاجه اللي قاصح اللي ما كيطيبش كيتعطل نديرو مع اللحم يطيب مع اللحم بحال اللافت والخيزو والفول سنديرو مع اللحم صافي البنات ما نزيدو حتى الزيت حتى شي حاجه صافي وندير سكينجبير واحد النص صافي غادي نبلع عليه الكوكوط طيب المهم خاص نبلع حتى غايو شا المرقه صافي طيح منينو المهم هكا كنت كغر حيا شويه نتحيمز يتزك سكسو غير دروس ماشي غطاس تا ديما كنخوضها زعما يتعطى شويه حمص سيطيب معاه صافي غادي نغلقو عليه الطاقه ونرجعو صافي خاص نبلع هاي حرامين سير المهم باقي كنت تفايه بالصغر بصح شويه تفايه غير دروست هاكا كنت صافي كتجي مزيونه مع التفايه شويه الزبيب غير قليل نص الكاس د الماء غازيين غير دروس من الزبيب شويه تمجه غير دروس اجي شويه نتقافه لازم طنجر كانيلا القرفه شويه السكر طنجر القرن شويه نتحبوش صافي طنجر الزجاج
يستا صافي تنجمو تاع كدوا ماني كدوا اي زينين تكاسوا قد بصري يعني دنيت زغاس نخاوضيمو وين تنسات كنتا كيتس طاحا كتكسو شويه نطيزيت لابد داك المراح تزدكيس تزدي الصباح ضروري شويه ديال الحلو مع الخضره فيه الملحه كتجي مع مزيون. صافي البنات جربوا غادي تعجبكم غير قليل واه. غادي نديرها على البوطه ونقصوا عليه العافيه. صافيت خاصني نقص تيمسي تنجمو شاتو مشواش واسناني لا يمن شات تنجتا غاتشحا الدور مدال. صافي شحا مليح صافي يلا بسلامه طيح حرامي حتى من بعد واش نمرق هاكا كنتكسوني غايتفوا هذه مامي تاكي خاص تماذو تاقي كنا غايتفوا تاري تزيت الشوم من النافع اقدر كرافز تزد مزيان كيجي هذاك الشوم كيطلع الشوم هذاك الشيء ديال النافع والكرافز كيجي مزيون نسمو الماء حسن ملي كتفورو بغيتو تفورو الكسكسو تنسمو الماء ديرو فيه القرفه ولا النافع ولا اوريغانو ولا بزاف كاين. صافي يلا بسلامه تحرمينينو منين نكاروش المرقه. السلام عليكم ثابتينينو باقي كنت خويا قيم واي قيماني وين هزني غادي هادي كاع قيماني مشى سكاي قيماني هاي هو اخي الزوي هو خصو نتعاري قباره حيت نتورا خي الزوي تحديدا موي هو صافقه كلشي هو صافي خسام واي قيم وتنزين وتقند صافي يبقى هكا ما تخلطوش هك شفتو خي الزو طاب صافي اللحم طاب كلشي طاب صافي. المهم دابا غادي نزيدو عليه الخضره اللي باقي كنت في حرامي التنيده. بسم الله التنيده زكواخ تنيده صافي حرامي هادي غنقار بها هكا ثنا رقام صافي ما نزيدو حتى شي حاجه ما نزيدو لا المرقه لا حتى شي حاجه. صافي نزيد دوغ مطيشه حكا خطاقه كنت سات شنف خبوطانو شاد حكنت صافي دابا زيد سام شويه على البوطه واحد ولا جوج ديروها سام شويه كتجي فيه المذاق مزيونه وديروا عليه الربيع هكا قصبه هكا كده صافي كنت خاصها ربيعه مور قصبه خاص تقصاص نتا صافي امو صافي قرخون سكسوني قيوجد هكا كدا السقسيه قيفوا هذه مامي توا ها قيفوا كدا احمد ناقص نكس الكرافز صافي هاي فوا اذا تولنتي فوا يجا هكا كنتي تولنتي نجمعو كجنا صافي فوا خاصتي وكذا خاصه الشوم دايس نافع الكرافز كيجي مزيون فيه واحد الشوم مزيون الكرافز وهداك النافع اللي درنا والله العظيم كيجي مزيون يطلع واحد النسمه مزيونه. صافي البنات المهم هاكا كنت تسنك صافي تنسو الخوص وشفاي ما خص انت تعاود نتوامن استعاودن ما خص انت تزتو شفاي تزرخو المهم هاكا كنت شفاي شحال ما خص انت تيجد نسو يتاز ديالك وشفاي يعدر النيت سكسو تاز يعني
يعني تشمرير يسس يترغيغ حتى غايسو غادي غنعرض يفوع نعاود. المهم اخوتي كيجي بالحليب مزيون، كيجي رطيطب وكيرجع حتى هو كيزيد الفل الابيض صافي، وكيجي مزيون رطيطب. ها يجي مخير حسن. جربوه بالحليب ما ديروش الماء، جربوه تشوفوا غيجي غيعجبكم. صافي تابتين قد جبدتو شفاي ويستقد شامل ويسماطين عيد نتاعتي تفوا هاكا كنت ويسماطين صافي هاكا صافي ساعني غشا حال كاس مقرن. صافي تحرامين غير كاس كبير هذاك بحال هذا صافي مع الكاسيه صافي تقنتاس صافي تحرامينينو. المهم هاكا كنت غنجمو هادي سو شوي هادي بزوزه الاخر هادي دي شفاي دغيا يتسيد عدرنيت يسعد دريتو شفاي صافي هادي سو واش غنكخل كسكاس غنكدا خرخوضات نديريك تامينتي خرخوضات صافي قدي تعقبر ما كنت تابتين وخاصها تقاقع غير 10 مينوتو 10 مينوتين خزا بس واش فايدة غيس شي تزدي بزوزة ماشي تك حسن زكوامان فايدة بدل ما ان شاء الله غيعجبكم البنات. اقشر كيس شويه زرعه الكتان نديرو فيه شويه زرعه الكتان سيميه لينا اسمها قناص اسبانيط لينا صافي. غنلقى كيس شويه الزبده غيدرو سوج بطاطس ريوز نت ماشي مليح بزاف غير نص كوتشاره د مانتيكيه صافي هاكا كنت صافي ان شاء الله غادي تعجبكم البنات اخوتي. المهم غير زين تغنجاش الزبده تخزع دايسه تحرمينينو هاي السما شويه زرعه الكتان خصها مغسوله السياد زرعتني الكتان بقاش السياد غاري السي صغار تقرتي وقدوح شو تقرزيز صافي دابا تقنت تحرمين زرعه الكتان دايسه طاس الفوايد نيغاونت طاس هاكا كنت مش تجاس وشفي تز والله العظيم كنت تعجبها تزد بزوزه صافي دغيا انت دغيا السازا غيتدين سيدي بسم الله تني داك ما ديرنا ما كنت سمون دي ساعات كنت حاجه زينه زينوها سمون دي ساعات صافي دابا هاكا كنت صافي. المهم اتني هذا صافي. المهم اتني داخل ماميطه مشتري النسمه د القصبر شحال مزيون صافي غنسنقص شوت شي بزاف نهبطو العافيه غير قليل حسيب ما تبغي بلاتي عليها مع السكسوها هكا صافي نستعس داخل الكوكو تم خاص تاكل نتشا هكا صافي. التسامو خاص نكيج نتكتانت شا ديالي النسمان الرماق نفو تفويراني نجماق ديالي داك السكسو تاز الصباح محسن صافي داباتي نلقى شويه دهني حارن
دهني حار غير دروست واه دروست ونيومي تعجيب صافي. هاكا كنت دهني حار دهن الحار غير قليل وصافي، ما نكتروش بزاف البنات. ونديرو الزيت الحره بلديه اللي عزيزه عليا د المغرب، الشطه مغربش المغرب تا بلدشت لابد غادي ندير شويه. صافي دي حرامينينو صافي رخو صافي ترنكارو غادي يمعس صافي. مو تنشوا شويه غتفوا مليح كيس ديال رماق فواني ذاتيني خاص نحجاج الكتان صافي. غادي نخليها حتى طيب بلات عليها تفور هاد السكسيون ونطفي البوطه صافي. غادي توجد هاد التفايه هي ها هي علي باقي غير قليل علينا توجد ها غتشربها صافي. هاد شو صافي دروسي سي قيمه صافي دابا هاكا كنت قيمه زروس تستفراح صافي. واش نسيتي صافي حرامينينو. المهم كنت الجا يلا بسلامه البنات. المهم هاكا كنت في حرامينينو قبض غا كنت كيوجدها ماشي قيمه ملي قيمه زي مش تجا يريد كيس فواني هاك السكسيون لي فوا. المهم بسم الله في حماه كساسو غنجا بسم الله مجديتاس هكذا شفاي تا هاديك شادي تيعبو زين ما كيديرش ما كيتلصقش. شفتو ها جا مزيون ورتيت بالحليب صافي. الحرامين تزدي بزوزه ها هاكا كنت الخضار شتوتا قمام بس قدا حمدينو بس نكسر المعدنوس حما القصبه مي نكسر المعدنوس القصبه ها قمام لي لازم ماطيش بقيت هيك الخضره وقفات شفتو ها تزد الصباح تبد ماشي قد هاراني ها شو منين تخسرش سنيتها زكزاو تاتيني تبارك الله خاشن توفح هاكا تدن المغاب تبارك الله تزد مخيره شوف وحدين شو من تفراح تصبح هاكا كنت ان شاء الله كنت تعجب. واحد الشوم ديال القرعد الخضراء واحد الشوم زيون جات مع البنات والله. ها الفول تخزو كيسرا تخزو الصباح صافي. ها حما ها هاي سبحان كنت عجبتني السماء. المهم إتاز دي الصباح واستكتانت بو
وتكتمت بوز شطاطاس موي زشطو في العشاء ديال شطاطاس صافي ندحى درت هاك تجفت زعما لفت هادي سكين جبير غادي نرميها صافي لقيت الطريق حرامينينو ان شاء الله هاوني يعجب انايا على اساس نتيا سكسو ينو هاكا كنت هادي حرامين رحيمز هذا زنيشن رماق لي كير تعبتين وليساني فا وتعني رماق وتعني ايونيوه صانت شي حاجه ودا يسبو وبوينات بسخطاس شتكبدا غضبواني والدهار قمامني فهاد ياسر الخضرات واقفه ما عجناتش موقفه قاع فهمتي جات واقفه الخضره ديالها والمرقه ديالها جات مزيونه وخفيفه ما فيه بزاف الزيت ولا شفتوا بسم الله هذا جبود طاسه غضبواني دقني هادي وسخ سكسوني هاديك وسخ رماق الخضره لا يا جات صافيه المرقه ديالها وخفيفه ها صافي البنات تجي مزيونه هكا ما ديروش بوز الزيت بزاف البنات ها التفايه كنت التفايه تاع حرامين ها ستعسر مو ستعسر المهم خصها تقي تطيح كيس قد المر قد الماق هاك سكسو تزت الصباح صافي تعبتين تزت الصباح تاع حرامين هاكا هادي كتجي معاها مزيونه مع سكسو صافي البنات المهم وتقنت طاسه تاع حرامين الزجت على حسب واش كنت مرا ويستقنت دقني طاس الربصاره مقسنت غير وني حايق هكذا ويتزنيشان وهادي تيسبو دقني وغضباني دقني شويه تجبر خضره توسخ ستقيب هموت بد نصلها ودهاري صافي دابتي المهم هاد القصب الخرم غادي دير بسم الله مع التفايه كتجي مزيونه طاسه الصباح هاك التفايه بسم الله عجانيه مزيونه البنات المهم الجيق كنت دابتي مع السلامه.